وكلنا دلوقتي عايزين نسأل نفسنا السؤال ده، مين اللي ظلمك او ظلمك ومش قادر تسامحه، مش قادر تتخطى الظلم ده حتى لو فات سنة 2 3، مش قادر. كل ما بتفتكره بتحس ان هو وقف لك حياتك، عطلك عن مصالحك. كنت ممكن تبقى في مكان احسن وبسببه ما بقتش في المكان ده، كنت ممكن تنجح نجاح معين وبسببه ما بقتش ناجح. مين اللي قهرك وظلمك ومخليك حاسس ان بس لو جت الفرصة، او بينك وبين نفسك بتدعي عليه او بتسجد وتدعي وتقول يا رب يا رب اقتص منه، يا رب يوم القيامة يقف قدامي ويا رب اديني حقي اللي خدوا مني وظلمني وقهرني. كلنا هتلاقي في اشخاص في حياتنا وجعنا. انا واحدة من الناس على فكرة، مش هكذب عليكم يعني، انا واحدة من الناس في كده مجموعة من البشر، رغم ان انا يعني ما بعرفش اشيل كتير من الناس وبعدي، لكن في ناس انا عمري ما هنساها، وفي ناس كنت ممكن ابقى في حتة تانية، بس هو فضل ربنا كله خير طبعا، بس هم كانوا سبب عشان يمحوني خالص او يضيعوني خالص أو من غير مبرر. يعني مفيش مبرر اقدر اقوله، او مفيش سبب اقدر اقول هم ليه كانوا بيعملوا كده. ممكن غل، مرض، نقص، الله اعلى واعلم. انتشر بوست لدكتور مهذب، هو دكتور صيدلي اسمه محمد فهمي. هو استاذه مات، والغريب ان بدل ما يدعي له هو نزل بوست وقال، والكلام ده من وان داي، من يوم واحد، قال اللهم انك تعلم اني لي مظلمة عند عبدك، اللهم اني اشهدك اني لم اسامحه ولن اسامحه حتى نقف بين يديك فتقتص لي منه، اللهم لا تغفر له، اللهم لا ترحمه، اللهم لا تكرم نزله، اللهم لا توسع مدخله، اللهم لا تلقن حاجته، اللهم ضيق عليه قبره واجعله حفرة من حفر النيران، اللهم إن استبطأ غضبك ولم يتقي، اللهم إنه استبطأ غضبك ولم يتقيك فيا ولم يعمل لك أي حساب، اللهم إنه نسى قدرتك وعظمتك وظلمني، اللهم عامله بعدلك وجبروتك ونيرانك، اللهم عامله بعدلك وجبروتك ونيرانك، اللهم إنه أخي، اللهم عامله بعدلك وجبروتك ونيرانك، فعامله بما هو أهله، يا من وعدت وعدك الحق بنصر الدعوة المظلوم، حيث قلت جل شأنك وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هو كتب كده على أستاذه في الجامعة، اللي كانت الجامعة منزلة نعي بتنعي الأستاذ ده، كانت الجامعة بتقول باسم الدكتور، باسم رئيس الجامعة وباسم السادة النواب، وبينعوا الدكتور ده، لكن هو مقهور منه، مقهور. وكان في مداخلة للشخص ده في موقع من المواقع الإخبارية، وقال قد ايه هو حولني، بدل ما كنت ابقى في حتة معينة هو حولني لموظف وقهرني. وقال حاجة مهمة جدا برضو، قال للأسف في جامعات كتير الحصول على الماجستير والدكتوراه احيانا بيكون حلم، ومش اي حد بيقدر يحقق الحلم ده، وان الموضوع ماشي بنظام العزبة، ان كل واحد بيتحكم في الطالب اللي معاه تحكم غريب، وأكنه استغفر الله العظيم هو الإله اللي مفروض يتحكم في الطلبة ويعمل فيهم مباداله في الباحثين. ووقت ما يكون مزاجه رايق أو راضي عنك الدنيا بتختلف، لكن لو في ثانية ما بقاش راضي عنك برضو الدنيا هتبقى ضدك، ومش بعيد تنسى انك توصل للدرجة العلمية دي، ومش بعيد اصلا تاخد بعضك وتمشي بالجامعة. وبتلاقي حتى الناس هناك بتبقى دي نصيحتهم، خد ورقك وامشي، طالما الدكتور ده مش عايزك او حطك في دماغه انت مش هتاخده خطوة لقدام وعمرك ما هتوصل لحاجة. الكلام ده انا عشته وشفته كتير جدا جدا جدا. واللي بيعرف يوصل لدرجة علمية بيبقى حاجة من الاتنين، يا اما هو اساسا من ابناء الجامعة، يا اما هو عنده واسطة مهمة يقدروا هم يهبوها، يا اما مرضي عنه او الدكاترة حابينه، وده بقى بتاع رزق من عند ربنا. ممكن دكتور يعجب ببنت باحثة، ولو هو حب يضايقها او شافها مش مطوعاه، بتكون النتيجة خدي بعضك وامشي. الكلام اللي بقوله خطير لكن حقيقي وبيحصل وموجود في جامعات كتير جدا جدا جدا، وجامعات ذو اسامي عريقه وكبيره جدا، واسامي دكاتره مفروض كده ان هم ذو شأن ووزن يعني، لكن للاسف
ما خفي كان أعظم. واللي بيحصل جوه المكاتب وجوه الإدارات وفي الجامعات حاجة تحزن. بتمنى جدا جدا بعد ما محمد فهمي نزل الوجع اللي اتوجعه من الأستاذ الدكتور ده، هو دلوقتي في دار الحق، لكن هو دعا عليه من قهرته ومن كسرته ومن وجعه. اكيد ظلمه، اكيد جه عليه، وهو في الاخر احتكم لربنا: يا رب انا هقف بين ايديك انا وهو، خد لي حق منه، اقتص منه. بتمنى ان يبقى فيه، واتمنى الصوت يوصل، واتمنى يحصل حاجه، واتمنى ان الباحث يبقى مش تحت رحمه دكتور الجامعه طول الوقت. بتمنى ان الباحث يبقى قادر يختار البني ادم او المشرف اللي بيعيش معاه مدة طويلة جدا جدا. يعني ممكن الرسالة تاخد لها 3-4 سنين. تخيل لما يكون باحث أجبر على مشرف، والمشرف ده ما بيتقيش الله. تخيلوا الحياة بتبقى عاملة ازاي، تخيلوا صعوبة الدراسة بتبقى عاملة ازاي، تخيلوا فكرة ان طول الوقت في خلاف وصراع نفسي وكل واحد مش فاهم ليه وبتاع ايه بيحصل ده. فحقيقي انا زعلت جدا جدا على اللي مات وعلى اللي عمل كده. زعلت لان فعلا كل كلمة قالها محمد فهمي بتدل على وجعه وقهرته وكسرته، والله أعلى وأعلم باللي شافه واللي حصل له. وفي سيناريوهات كتير ما يعلمهاش إلا الله، ومش كل الناس بتتكلم، ومش كل الناس عندها الشجاعة. أنا واحدة من الناس كان حلمي أوصل للدرجة العلمية، قعدت 8 سنين عشان أوصل لده، عشان أحصل على شهادة الدكتوراه، الدرجة العلمية اللي عشت وحفيت عشان أوصل لها. يعلم ربنا اللي حصل جوه التفاصيل، يعلم ربنا. وأنا يعني نقطة في بحر، لكن في ناس بتعاني بجد، وفي ناس بتمشي، وفي ناس بتنسحب، وفي ناس خدت ورقها ومشيت، وفي ناس يئست، وفي ناس خدت بعضها ومشوا بره البلد أصلا. وده كله عشان ده ملف لم ينظر إليه حتى الآن. أتمنى من القيادة السياسية ينظروا الملف البحث العلمي، يشوفوا الباحثين، يشوفوا طلباتهم، يشوفوا محتاجين إيه، يوفروا لهم شيء آدمي من التعامل. يبقى الباحث بيتعامل مع دكتور فعلا بيحبه او بيكن له الرحمه والتعاطف اكنه ابنه، زي ما يحب يتعامل ابنه او بنته. ليه دايما ولاد الدكاتره بياخدوا الدرجه العلميه بمنتهى السهوله؟ ليه من غير عذاب؟ ليه بيبقى معروف هم مع المشرف الفلاني اللي بيجامل طول الوقت ابن الدكتور عشان خاطر الدنيا تمشي؟ لكن لو حد ملوش حد جوه، ليه كتير جدا بيتطحن وبيتظلم الا ما رحم ربي طبعا، لان في ناس محترمه وفي ناس بتتقي الله وفي ناس عندها شرف ونزاهه. وانا في مشواري خلال 8 سنين مش هنسى وقف الدكتور محمد معوض. انا الراجل ده بدعي له حي او ميته. زي ما في ناس ربنا هيقتص منها وبرضه هيجي يوم الحساب وهقف قصادهم وهقول له يا رب اقتص لي منهم وخد لي حقي، لكن دكتور محمد معوض عشان الخير والشيء بالشيء يذكر لازم اقول دكتور محمد معوض هو حي يرزق، ربنا يرزقه الخير ويبارك له في ولاده ويديله على قد طيبه قلبه. كان من الناس اللي قاعده في مناقشتي في اول بنج، وكان قاعد قلبا وقالبا عارف انا بيحصل فيا ايه، ويقول لي يا بنتي ان الله يدافع عن الذين امنوا. ودايما لما كنت ايأس يقول لي هتاخدي الدرجه العلميه، ان الله يدافع عن الذين امنوا، وانت تعبتي وشقيتي ورحتي وجيتي ونزلتي وطلعتي وشفتي العذاب الوان، وربنا هيكون معاكي وهتوصلي وهتاخديها. انا نقطه في بحر من حاجات كتير جدا بتحصل. انا ومحمد في زينا كتير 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 كتير. في ناس بتقدر تعبر وتتكلم، وفي ناس للاسف بتتقهر وبتتظلم وما بتقولش غير يا رب وكلت الامر ليك. وده على صعيد الدراسه وعلى صعيد الجامعات. الظلم موجود في قصص كتير وفي حواديت كتير. ياما رجاله ظلمت مراتاتها، ياما ابهات ظلمه اولادها، ياما امهات ظلمه اولادها، ياما اولاد ظالمين اهاليهم. والظلم بمختلف اشكاله بيوجع وبيقهر وبيخلي الواحد حزين وبيخلي الواحد مقهور. فالنهارده موضوعي معاكم، يا ترى مين الحد اللي انت صاحي نايم بتدعي عليه، ولو سمعت عنه حاجه هتقول له يا رب زيد منه، زيد من العذاب، ولو عرفت انه مات موته مش هيشفع له ولا هيخليك تقول خلاص عفى الله عما سلف، ده انت هتطلب من ربنا انه يقتص منه. ده سؤالي ليكم النهارده، وده موضوعنا النهارده عن الظلم. مين قهرك ومين وجعك ومين جه عليك ومين خلاك تبقى نايم معيط ومقهور؟ مين كان سبب في جلطه جاتلك؟ مين كان سبب في دخولك مستشفى؟ مين كان سبب في انهاء نجاح عندك او انهاء حياتك؟ مين؟ كلنا بنقابل
من شرور البشر اللي بيخلونا نقول حسبي الله ونعم الوكيل وتبقى طالعه من جوه قلوبنا. وهفضل اقولها حسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم وفي كل حاقد وفي كل شمات وفي كل بني ادم بيعطل ويقف في مستقبل اي بني ادم عايز ينجح ويستكتر عليه النجاح ويبقى بيساله ليه عايز تعمل كده وليه عايز توصل وليه عايز تاخد الدرجه دي. حسبي الله ونعم الوكيل، ربنا هو المطلع، وباذن الله ربنا هيقتص من الظالم دنيا واخره. ووعد الله حق، وعد الله حق، وباذن الله هينصر المظلوم حتى لو بعد حين. ده اول موضوع، والنهارده هو ده موضوعنا الاساسي اللي هنتكلم فيه.